السلام عليكم. سلام بنت المغرب، مرحبا. لاباس عليك؟ كل شيء مزيان؟ الحمد لله، سينا مزيان، كلشي بخير. كل شيء بخير الحمد لله. عرفينا على روحك معليش. مرحبا، انا هاجر من المغرب، عندي 20 عام. سينا الله déjà طلعنا؟ لا. والله ماني حافظ فوقاش. ما عقلتش، mais وقيلا نتينا كنت قلت لك ما عنديش مستوى، قلت لي من بعد نلعبوا، ملي يجيك مستوى صيفطي ليا. راه عندك مستوى دابا؟ لا، انا عاد حله. واش من عام زايدة انت؟ عندك 20 سنه، واش من عام زايدة؟ راكي كيما زكروت. 2004. وين زايدة؟ فواش من عام؟ 4. شتي 4؟ 2004. لا، زايدة في 2004. الله يبارك، ما تبانش علاش؟ عليك. نبان كبير؟ لا لا لا، تباني قل. نبان كبير؟ تباني قل، تباني 16، تبارك الله عليك، تباني mineure. ويلي. تباني زايدة في كنبان. 2010. لا لا، بزاف 2010. الله يبارك، الله يبارك، مسرارة. ربي يخليك، شكرا. انت شحال في عمرك؟ انا شحال تعطي لي؟ 27. 20. 27، نعم. زايد في 2007 انا. متأكد؟ انا والله الا نهضر من نيتي، يعني انا بغيتي نوريك حتى la carte nationale نوريها لك، حيت كلشي كيقول لي كتكذبي. لا، علاش تكذبي؟ انا ما تبانش عليا 2007؟ بشحال راني كبير عليك؟ او ابدال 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 عند كلمته، les hommes. ابدال، نموت عليك العز، الله يحفظك ابدال. والله غير كنت داير فيك الثقة باللي تجي تعطيني الحوته تاعي في ال double. الله يحفظك. انت يا 2000 انت 2004 وانا 2007، انت كبير عليا ب3 سنين. ما بايناش عليك. علاش نبان انا كبير عليك؟ ولا حاجه، باينة كتبان كبير عليا. الهم الهم والغربة والتعب. ميرسي أيوب، ميرسي مياما. الهم وراكي كي تعرفي والخدمة نخدم soudeur، راكي عارفة la soudure يواسي ليك في الوجه، مش حاجة سهلة. الحمد لله. يعني والله يعاونك ويسهل عليك. الحمد لله، ما راكيش كبير عليا بزاف، تبارك الله عليك. ايوا oui، merci ايوب، حمزه، ميرسي ايوب، الله يحفظكم ان شاء الله. ابدل، والله نشكرك بزاف بزاف ابدل. ما عرفتش علاش ما تيقتكش. ها؟ ما عرفتش علاش ما تيقتكش. انا هكا ما فياش الثقه، انا ما نتامنش، ال défaut موش فيك. لا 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 لا، ما عرفتش علاش، يعني جيتيني كبير، جاتني عندك في ديك 27 28 هكا. انا كبرت بيك، جيتيني صغيرة وتباني عندك 16، انت زدتي لي 16. لا لا، ماشي حتى ديك الدرجه، عاد انا راه كيكبروني، راه كيقولوا لي كبيرة، هي كتكذبي. 2004، تبارك الله عليك. كان عاد مازال ما زدتش انا 2004. ميرسي حمزة. eh oui، واش الامور بخير في المغرب؟ كل شيء لاباس؟ كل شيء بخير؟ الحمد لله، تينا مزيان، كلشي بخير. الحمد لله. فين عايشه في المغرب؟ انا دابا حاليا في وجده. اه وجده، بحذا الجزائر. اه. يوم من وجده للناظور، يوم من وجده للناظور، قال لك من وجده للناظور والتصدر. الله يحفظك يا حسين، الله يحفظك يا حسين، الله يحفظكم ان شاء الله. ها راكم بحذا مغنية، تعرفي مغنية؟ لا ما نعرفهاش، حيت دابا انا اصلا يعني الاصل يعني ما سكناش هنا، غير ضيفه. فين ساكنة؟ كنسكن في طنجة. الله يبارك. يا ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يسترك ان شاء الله. تحياتي ليك والناس المغرب كاع، ربي يحفظكم ان شاء الله. ربي تنصر. ميرسي، الله يحفظك، الله يبارك فيك ان شاء الله. خوك حسين. السلام عليكم mon frérot. سلام ma sœur، ça va؟ نديرو ماتش. عاودي نديرو زوج ولا عجبتنا نعاودو. OK نديرو. ايوا كلا روح. اسمع جيمس عنده 1K de vues, c'est sûr qu'il va me gagner. Attention. Regarde, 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 regarde. اسمعي. Et moi j'ai personne. خويا قاعد يحقروا فيا. اسمعي. ماشي كيما هكا. يو كي t'appelles comment؟ نوال. نوال وين راكي تسكني في فرنسا؟ في باريس. الله يبارك. Normalement la semaine prochaine راني جاي لباري ان شاء الله. تجي مع امين. حمزه راهم يسبوا فيك عند الجوريه. كيفاه؟ Non, c'est pas vrai، يكذب والله العظيم. جوريه وداخله كانت معايا جوريه، ماشي c'est pas toi. قولي منين من البلاد انت؟ Oui. منين من البلاد؟ Mon père de Alger et ma mère à côté d'Annaba. الله يبارك ما شاء الله. Et toi راكي في باريس؟ الله يبارك فيك. وانا نسكن في باريس، بصح de base je suis née à Marseille. Mais ça fait 2 ans j'habite à Paris. Ah, je vis à Marseille, bienvenue. ابعت لي شويه الناس يديروا لي، حقرتيني خويا. إيه ما حقرتكش، يجوا لا يجوا درك يجوا يهضروا لك عليا شويه. اسمعي. واه. هي متزوجه ولا جيمس؟ ما حقال جيمس. Tu as vu James qu'est-ce qu'il m'a fait؟ واش قلتي لي اخويا؟ هي متزوجه ولا célibataire؟ Célibataire. L'équipe il va avoir le x2. x3 خاوتي، triple، له triple خاوتي، triple. Ah le x3، le x3. يلا خاوتي فتحوا لنا. ما نعرفش انا. واه. Ouais. Allez-y, il faut 4 fleurs d'équipe de 4 personnes différentes. Oh putain, t'as quel âge? Moi, j'ai 24 ans. الله يبارك. الله يبارك فيك خويا. ما يخصكش راجل؟ انا وياك عندنا un ami en commun. امين هذاك ton collègue. امين. من شرف كيما انت. من شرف كيما انت. حمزه دقيقه برك، ال portable تاعها ما بغاش يتشارجاني، دبرت له كابلي. دور هنايا، دور ابراهيم. ها وحمزه راه معاك. دوك نعطيك ال portable نقلب الكاميرا ليك، صح؟ هيا هاك قلبت الكاميرا ليك وقعد معاه، قعد معاه نلعب جولات. كي داير يا خويا؟ هاك شفتي جولة حمزة، هاك شفتي. وحمزة كي دايرة؟ قول له فوتها غاية حمزة، قول له خلص دارتها. شاو عاودوا لي غني. صاي بزاف بزاف. عرفت الصوت مانيش نسمع. تكلمي جمرة تكلمي. استنى ما تديرش الكاميرا ليا. شاوله. انا مسحقك حمزه مسحقك. راني نسمعها انا يعني نسمع. كاين جمرة، خلي يجي جمرة من بعد نعيط لك. جمرة. واه. جمرة بينك وبيني. مانيش نسمع، استنى زيدي تشوف الصوت. تحس الجمرة، تحس. كي طفيتي. حمزة شا قلت لي؟ قلت لك راه نحس بزاف، راه نحس من بعد العين تاعكم كي تروحوا للدار بعثوا لي. هيا صح، هيا صح، صح حمزة الله يحفظك صح.